السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع جديد لعمل بطانية بيبي أو مفرش سرير بمنتهى الجمال والروعة. أتمنى يا رب إن هي تكون سهلة وبسيطة عليكم وكمان تنول أعجبكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. مربعنا زي ما احنا شايفينه بالشكل ده، بلاش الفوشي عشان ما يزغللش عينينا. بيكون مكون من غرزة البوب كورن وغرزة العمود مع غرزة الحشو. بنكون مجموعة المربعات اللي احنا طبعا محتاجينها للبطانية، سواء ببطانية بيبي او مفرش سرير. وبعد كده بنبتدي نشبكهم مع بعض، وهنشوف مع بعض طريقة التشبيك بردك النهاردة ان شاء الله. بالنسبة طبعا لبطانية البيبي، انت تقدري تستخدمي فيها بقايا الخيوط المتاحة عندك وتكوني اكبر مجموعة من الالوان. بالمربع بتاعنا النهارده هنستخدم مع بعض خيط صوف متوسط سمك مع ابره رقم 3.5 ملم. بالنسبه للكلافر بتكون 3.75، لكن بالنسبه للابر الالومنيوم او السيليكون بتكون 3.5 ملم. شرط عندنا في مربعنا او بطانيتنا النهارده ان سمك الخيط اللي هتستخدميه لمربع واحد لازم يكون لكل المربعات بنفس السماكه وبنفس الابره اللي بتستخدميها للكل، علشان ما ينفعش تشغلي واحد مربع بخيط رفيع وواحد بخيط متوسط وواحد بخيط سميك. هتبصي تلاقي الاحجام اختلفت معاكي ومش هتكون مظبوطه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط وبعد كده بلف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة اسحب الخيط واخرج طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. مربعنا مكون من 20 سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي الابرة حلقة، بلف الخيط واخرج منها 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. من 20 ببتدي اسيب 1 2 3 4، وفي الغرزة رقم 5 ببتدي اروح اشتغل غرزة عمود ولفة. ازاي بشتغل العمود؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل الحلقة الخلفية الغرزة رقم 5 اسحب الخيط واخرج. عفوا. بيكون عندي على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف الخيط واخرج منهم. بعتبر ان انا كونت في بداية السطر عمودين، والغرزة رقم 3 ابتدي اكون فيها غرزة بوب كورن، غرزة فشارة مكونة من 5 غرزة عمود بلف. هلف الخيط وادخل فراغي رقم 3 واشتغل 1، كمان مرة في نفس الفراغ 2 3 4 5. كل ده في فراغ واحد زي ما احنا شايفين. طيب بعد ما خلصت ال5 عمود بنعمل ايه؟ ببتدي اسحب الخيط بتاعي لفوق بالشكل دوت، وهبتدي اعد 1 2 3 4 5. بدخل فوق العمود الاول زي ما احنا شايفين، اشغل اسحب بقى الخيط بتاعي اللي احنا كنا سايبينه الجهة التانية واسحبه من تحت الغرزة الاولى واقفل بسلسلة. كده بكون عملت غرزة البوب كورن بتاعتي. هروح بقى للفراغ اللي بعده اشغل عمود، والفراغ اللي بعده كمان عمود، ارجع في الفراغ رقم 3 يعني عمودين بوب كورن عمودين بوب كورن وهكذا. غرزة فشارة مكونة من 5 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 3 4 5. بعد ما بنكون كونا ال5 عمود بالشكل ده زي ما احنا شايفين، بسحب خيطي لفوق وابتدي من جهة اليسار اعد 1 2 3 4 5. بدخل تحت حرف الفي الاول غرزة عندي من ال5، اسحب منها الحلقة الموجودة عندي اللي احنا كنا سايبينها واقفل بسلسلة بالشكل ده. اكون في الفراغين اللي جايين في الحلقة الخلفية، شغلنا كله في السلاسل بيكون في الحلقة الخلفية عمودين كده، عمود والفراغ اللي بعده كمان عمود، وبفضل اكرر بوب كورن عمودين بوب كورن عمودين لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. في نهاية السطر يكون معايا 2 عمود بلف. في اخر غرزة بوب كورن ببتدي بعد ما اشتغلت 5 في فراغ واحد، بعد 1 2 3 4 5، بدخل تحت حرف الفي ليها اسحب الحلقة. لا اوعي تفكي مني، نسحب الحلقة اللي احنا ايه يا بنات بنكون سايبينها، وبقفل بسلسلة.
اخر فراغين زي ما اتفقنا مع بعض بيكونوا 2 عمود بلفة زي البداية بالظبط. 1 2. السطر اللي جاي بيكون كله بغرز الحشو، سلسلة بلف شغل الناحية التانية، فوق كل فراغ بشتغل غرزة حشو واحدة كده 1، وفوق العمود حشو، فوق غرزة البوب كورن نفسها اهي حشو، ارجع حشو فوق العمود، حشو فوق العمود اللي بعده، وغرزة البوب كورن نفسها فوقيها حشو لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بكده بيرجع معايا نفس العدد طبعا اللي احنا كنا ابتدينا ايه نشتغله من تحت، نفس عدد الغرز هي بتكون عندي بس بغرز الحشو، وفي الاخر عندي حشو، واخر سلسلة موجودة عندي في الارتفاع اهي جاية بكيرف مايل ومننساش رقمها او عددها، غرزة حشو 1 2 3 سلسلة وبلف شغلي الناحية التانية. التلاتة سلسلة بعتبرهم اول عمود فوق الفراغ الاول، فاذا مش هشتغل فوقيه تاني اروح للفراغ التاني واكون عمود بلفة، وتكرار السطر الاول ان انا بيكون عندي عمودين بوب كورن عمودين بوب كورن عمودين بوب كورن وهكذا. فوق الغرزة التالتة بشتغل 5 عمود في نفس الفراغ 1 2 3 4 5. بسحب خيطي لفوق شوية، بعد من اليسار 1 2 3 4 5، بدخل في حرف الفي اللي تحتيه، اسحب الحلقة دي من تحته وبعد كده بقفل بسلسلة. الغرزتين اللي بعديه غرزة البوب كورن بتكون غرزة عمود عمود، وارجع تاني اكون في الفراغ رقم 3 بوب كورن مكونة من 5 عمود 1 2 3 4 5. نسحب الخيط ونعد 1 2 3 4 5. بعد من ليه من اليسار لاني انا لو عديت من اليمين هسيب 2 وبعد كده ابتدي اعد، او عامة بتسيبي غرزتين وفي التالتة بتبتدي تدخلي تسحبي الحلقة بتاعتك من اول غرزة من الخمسة، ونقفل بسلسلة و2 عمود بلفة. بكرر دوت زي ما احنا شايفين لغاية ما بوصل لنهاية السطر، والسطر اللي جاي بيكون سلسلة ارتفاعه، وبعد كده بشتغل حشو على كل الغرز عندي ايه في الخلف. بكرر ده مرة 2 3 4 5 مرات، يعني سطر بيكون بوب كورن واعمدة وسطر حشو، بوب كورن واعمدة وحشو، بوب كورن واعمدة وحشو، بوب كورن واعمدة وحشو، بوب كورن واعمدة، مفيش بعد كده بقى حشو. في المرحلة اللي جاية بنبتدي بقى نشوف ازاي نقدر نشبك الوحدات بتاعتنا مع بعضها. بنشبك وحداتنا عن طريق غرزة الحشو، ان انا بجيب الوحدات بتاعتي لما بكون بشبك بغرزة الحشو يا بنات بشبك من وش الشغل، لو هشبك بغرزة المنزلقة بيكون من ظهر الشغل، لكن احنا عشان ندي شكل بارز في منتصف المربعات بتاعتنا بنشبك من وش الشغل. بجيب الخيط اللي هشبك بيه وبيكون هو لون واحد، هو ده اللون الوحيد الموحد عندي في الشغل. بدخل فوق اول غرزة من هنا واول غرزة عندي من المربع اللي وراه، اسحب الخيط، اقفل عقدة بداية في البداية بس الاول، وبعد كده اسحب الخيط ده، ارتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ هو اللي انا شبكت فيه هبتدي اشغل غرزة حشو. طيب تعالوا بقى بعيدا عن الشغل ده زي ما احنا شايفين هنبتدي. عندي هنا انا هنا طبعا القاعدة هنا كانت فيها حلقة واحدة بس اللي المفروض اللي بتكون باقية عندي، وهنا عندي الضلعين لان انا عندي هنا كانت ايه نهاية السطر فبيكون عندي حرف في كامل. باخد الحلقة بنزل طبعا من تحت الغرزة كلها، الحلقة الامامية مع الحلقة الخلفية مع الحلقة اللي عندي في الخلف هنا، اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم بغرزة حشو، وهكذا بنزل تحت الغرزة كلها. انا عندي هنا الفراغ طبعا الخاص بغرزة البوب كورن نفسها اهي حرف الفي مع البوب كورن اللي خلفها، اسحب واشغل غرزة حشو. الغرزة اللي بعدها العمود مع العمود اللي وراه واعمل غرزة حشو
وهكذا العمود ده مع العمود اللي وراه، واعمل غرزة حشو. البوب كورن اهي، ده الفراغ الخاص بيها مع البوب كورن اللي في الخلف، واشغل غرزة حشو بالشكل دوت لغاية طبعا ما بوصل الى نهاية المكان اللي انا بشبك فيه بالعرض او بالطول. طيب هنا لما بنكون شغالين على الشكل عندي اللي هو بيكون طبعا ايه زي ما احنا شايفين، بصوا بعد ما بخلص التشبيك بيكون الجزء دوت هو اللي بارز عندي اهو، واضح قد ايه بيكون شكله جميل. بيشبك لي بقى المربعات مع بعضها بيديني الشكل البارز دوت، بيكون كله بلون واحد زي ما احنا شايفين. طيب انا لو بقى بشبك الجنبين يعني بالطول، انا بكون شغالة على مجموعة سلاسل. تمام يا بنات، لو انا هشبك بالطول كده بسم الله، بجيب الطول على الطول، لاني مرة انا بشبك طول بشبك كل الخط بتاعي بالطول، ومرة بشبك الخط كله بالعرض. باجي هنا الله اكبر الله اعظم العزة والدوام لله، بدخل بالشكل دوت وبقفل طبعا بسلسلة، وفي نفس المكان بشبك بغرزة حشو. هفصل بس يا بنات للصلاة وبعد كده نرجع تاني نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين هنا بيكون عندي مجموعة سلاسل، بنزل من تحت السلاسل اللي هنا ومن تحت السلاسل اللي في الجهة التانية واشغل غرزة الحشو. عندي طول العمود بيكون 3 سلاسل، لكن انا مش هشتغل في الفراغ يعني في ال3 فراغات دول، هشتغل 2 بس حشو زي ما احنا شايفين. تمام، ومكان السطر اللي بيكون فيه غرز الحشو بشتغل مرة واحدة بس. هنا عرض العمود 1 2، وفوق مكان غرز الحشو اللي هو السطر بتاع غرز الحشو بشغل غرزة واحدة بس. 2 عند العمود بالعرض 1 2. لو اشتغلت 3 هتحسوا ان كتير الغرز كتير، هتديكي شكل كده مش لطيف، لكن 2 بس بيكون كافي وحلو. فوق سطر الحشو بنشتغل مرة واحدة، فوق سطر الأعمدة بنشتغل مرتين، لغاية طبعا ما بوصل إلى النهاية بالشكل ده 1 2. طبعا أنا لو حاطة المربعات بتاعتي كلها بالطول، يعني كل المربعات بحطها مع بعضها، وكل خطين ببتدي أشبكهم كلهم بالطول مع بعض، وبعد كده بالعرض كله مع بعض زي ما احنا شايفين. بيكون ده الشكل معانا، بيكون شكل جميل جدا، طريقة سهلة وبسيطة ومميزة. تقدري تكوني بطانية بيبي، تقدري تعملي منها كمان شال مستطيل او كوفية بنفس الشكل دوت. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، اتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجبكم. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.